السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، وهاد لا فيديو تلقاكم بدوام الصحه والعافيه. اليوم جيتكم موضوع ديال بروغرام دي كانديدا دو تي ان او ولا لي تيريتوار نور ويست دو كندا. قبل ما نبدا في الديتاي، كنتمنى اي واحد شاف هاد لا فيديو ولا شاهد لا فيديو لاول مره على قناتي يبارطاجي الفيديو ويدير جيم ويشترك بيان سور في القناه، وما تنساوش تفعيل تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبالنسبه للناس القدام اللي ما تنقول لهم شكرا لكم على التتبع ولا الدعم ولا المساندة ديالكم، والحمد لله. يعني السند ديالكم تيبان ليا نهار على نهار، وكنشكركم بزاف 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 على هذا الشيء. الوغ اليوم كما قلت لكم هذا ان بروغرام جديد ولا واحد اخر اللي نقدروا نستعملوه او يستعملوا الناس اللي محتاجين انهم يديروا ليميغراسيون لكندا بور تروفي اون شانس ديال خدمه جديده، ولا شونجي الحياه، مستوى الحياه ولا مستوى المعيشه، ولا يعني لتغيير يعني نمط الحياة ديال كل واحد. المهم هذا كيتعلق ما عرفتش كي نقولها، لي تيريتوار نور ويست اللي كيتوجدوا في الشمال الغربي ديال كندا. بالنسبه هاد لي تيريتوار هادو هما من لي تيريتوار اللي هما باردين في كندا، واللي فعلا هما دي تيريتوار اللي الظروف فيها ديال ليفر هي اللي كتكون صعيبه بزاف. مي بيان سور فيهم لا دوموند بور لي زومبلوا فيها كتير، يعني هما في تطور النمو عليها يقلبوا على يعني يشغلوا المناصب اللي هي فارغه pour le moment. بيان سور كيبداو بالبحث في كندا الى لقاو الناس اللي يخدموا لهم او سان دو كندا، بيان سور يجيبوهم من لي زوتر بروفانس، سينو راه كيتجهوا لخارج كندا. هي بلاد اللي فيها واحد العدد ديال 44718 واحد، بينهم 19000 بيرسون ريزيدون دو لا كابيتال. يعني العمله ديال هاد النور ويست هذا لو تينو هي يلو نايف. المهم الاساس عندنا حنايا اليوم جيت باش نوريكم كيفاش تهاجروا لهاد البارتي هادي، كيفاش تستافدوا من لي بروغرام اللي عاطين، كيفاش يعني فين تمشيو، ولا كيفاش تلقاو لي زانفورماسيون اللي نتوما غادي تحتاجوهم. المهم الا كنتي مستعد انك تهاجر ومستعد انك تمشي ديكوفري une partie du monde اللي هي مختلفة على بيان سور مختلفة على كيبيك، مختلفة على الحياة العادية ديالنا فين ما كنا على على الأرض، ولكن الحياة فيها بالنسبة مقارنة مع مثلا نقولوا لا فيل دو مونريال فرق شاسع، ولكن فيها النيفو دو في هو ماشي طالع بزاف، وفيها لي موين دو ديفيرتيسمون عطاهم الله هما اللي كاينين بزاف، ويعني فيها حوايج تستافدوا منها. واخا هي فيها واحد الشرط، هو انكم خاصكم تعيشوا فيها مده ديال المده على بال ما تاخذوا لا ريزيدونس بيرمانونت. مي ابري سا ماشي اوبليغاتوار باش تجلسوا فيها طول حياتكم، يعني تخدموا فيها تتسال كونطرا دو طرافاي، تطلبوا الريزيدونس ديالكم اي ما كاين حتى مشكل الا مشيتوا الا شوازيتو الا اختاريتوا انكم تمشيو لبروفانس واحده اخرى. المهم بيان سور الا كنتي مهتم انك تعرف بزاف لي ديتاي على هاد تينو، فوزالي كليكي على هاد لو غيد هذا اللي غادي يديريجيك فيغ ان PDF avec d'autres plein d'informations là-dessus. Pour immigrer grâce au programme du candidat des TNO, vous devez soit
être prête à démarrer ou à acquérir une entreprise ou investir dans une entreprise tennoise existante. يعني ما تكون مستعد انك تحل بيزنس جديد ولا دي تونير اون اوفر دومبلوا دان امبلويور دي تيريتوار نور اويست، ولا تكون عندك عقد عمل عطاه لك، ماشي اوفر ماشي عقد عمل وانما وظيفه عطاك لومبلويور لاكور بانك صافي تقدر تجي تخدم معاه فهاد البارتي هذا ديال لي تينو. الوغ si vous souhaitez vous installer au TNO pour démarrer ou acquérir une entreprise، هذا ما غنهضروش عليه اليوم. باغ كونط الا اختاريتي بانك تجي تخدم في هاد البارتي هادي في هاد لي تيريتوار، غنكليكيو على كاتيجوري امبلويور. بيان سور فور مزور خصني نقول لكم بان لي ليان كوم دابيتود غيكونوا في لا بوت دو ديسكريبسيون. كنصحكم انكم تكتبوا على فيديو حتى الاخر الفائده باش تكون لكم وتكون ليا حتى انا. منين تكونوا نتوما تشوفوا لا فيديو تستافدوا منها وتتلقاو يعني كتصنتوا ليها، راكم عارفين المستوى ديال لي فيديو ديالي. ما كنتمنى انني نكون دائما على حسن الظن ديالكم، ولكن انا متيقنه بانني كنجيب لكم معلومات اللي هما قيمه ومعلومات اللي هي مفيده اللي كتكون اللي غتساعدكم باش ديروا لا ديسيزيون ديالكم. المهم الا كنتوا يعني مهتمين، انا كنفضل انكم تجلسوا حتى الاخر، لان كل لحظه في هاد لا فيديو هذه فيها معلومات يعني مهمه وقيمه واللي كتخصكم واللي غادي تفيدكم ان شاء الله. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا. لا ميزاجور ليان افيك كوفيد، يعني الا بغيتي تعرف معلومات على الكوفيد وهذا وخاصك معلومات اللي ما لقيتيش هنايا، هاد الكوريي l'immigration@gov.nt.ca يعني تقدروا تصيفطوا لي كيسيون ديالكم اللي بغيتوا معلومات فيها. بارابور اوسي حتى ملي كتمشيو للسيت ديال ايميغراسيون ريفوجي الى سيتويانتي كندا، يعني لاباج ديال الغوفرنمون هذيك السيت هي تلقاو فيها كاع المعلومات اللي غتخصكم واللي غتهمكم. الوغ la catégorie employeur s'adresse aux employeurs qui souhaitent embaucher des ressortissants étrangers et présenter leur candidature pour l'obtention et de la résidence permanente. يعني ملي كتدفعوا هاد لا كاتيجوري هادي وملي كتشوازيو كاتيجوري امبلويور، يعني بغيتو تاخذوا ان اوفر دومبلوا ومن بعد غادي تدفعوا لا ريزيدونس بيرمانونت، يعني تكون عندكم الحق كتحل لكم باب انكم تاخذوا الاقامه الدائمه. هاد لا كاتيجوري هادي cette catégorie aide les employeurs à recruter et à embaucher des travailleurs essentiels et qualifiés, et elle aide les candidats à obtenir la résidence permanente au Canada par l'intermédiaire de l'une ou de l'autre des catégories. حيت كاينين 3 لي كاتيجوري، يعني وحده منهم نتوما تختاروا شكون هي فيهم اللي مناسبكم وغادي تدفعوا عن طريقها، اما عن طريق الدفع ديال هاد لي طرافايور هادو، ولا يكون عندكم اوفر دومبلوا، ولا كتدفعوا عن طريق اونطري اكسبريس، او بيان لوطر اوبسيون اللي هي ديال كاتيجوري ديال لي طرافايور كاليفي. المهم غادي نجيو في هذا الشيء من بعد غنشوفوه. pour trouver un employeur potentiel، باش انكم تلقاو يعني شكون هاد لومبلويور اللي تخدموا عنده، شكون هي هاد الخدمه اللي غادي تخدموها. غادي تدخلوا هاد لي سيت هادو، هادي ايدج نورث جوب بورد، كندا جوب بانك، جين دبليو تي كارير، Northern News Service Job Listening، Indeed Jobs. هاد Indeed Jobs هادي جا هضرت لكم عليها الى عقلتو. كلهم هادو سوسون دي سيت اللي كيعطيوكم يعني امكانيه انكم تلقاو لي زومبلوا اللي بغيتو، ويعني الفورنيس ماشي الفورنيسور انما لومبلويور اللي نتوما تفضلوا تخدموا معاهم. الوغ ديليفريفو دو بيرمي دو ترافاي. واش عندك بيرمي دو ترافاي؟ يعني الا كان عندك انت بيرمي دو ترافاي وكنتي في كندا قرب يسالي لك ودفعتي لهاد لا دوموند هادي، بيان سور لا بريوريتي غتكون ليك انت، ولكن خص البيرمي دو ترافاي ديالك في هذيك لا بيريود اللي انت كتدفع فيها لا دوموند ديالك خص يكون فاليد، ما يكونش اكسبيرا. سينو الا كنتي غادي دير
de l'extérieur du Canada, vous devez demander un permis de travail اللي هو une procédure. وهذا البيرمي دو travail vous le demandez au ministre de l'immigration ديال كندا ماشي l'employeur. يعني l'employeur تاعتك هو غير l'offre d'emploi فاليد يعني تكون هي مقبوله وعلى على يعني الفورمه اللي كطلبها الدوله من لومبلويور يكون عاطيها لك بعد ما كتدوز مع لي زونتروتيان يعني لابليكاسيون توت لي زيتاب ديال لومبوش كدوزها معاه وتيقبلك وتتفقوا نتا وياه تفاهمتوا على كل شيء. الوغ تيقول لك ها هي لوفر دومبلوا ديالك كيصيفطها لك هذيك هي اللي غتحل بها permis de travail la demande ديال permis de travail ديالك. alors pardon شنو اخر اوكي هنايا كاينين 3 كاتيجوري اللي هضرت لكم عليهم. ها هي emploi en premier échelon ou semi qualifié هذه اللي دخلنا ليها. هذه كتعاون les employeurs à répondre aux pénuries de main d'œuvre dans les emplois de premier échelon quand ils ne trouvent pas des candidats canadiens à l'échelle locale ou nationale pour un poste donné. يعني بعد ما كيقلبوا واش كندا يقدروا يلقاو الناس اللي يقدروا يخدموا ليهم ويعمروا لهم هاد لي بوست هادو الا ما لقاوش ديك الساعات كيحلوا البيبان الناس اللي كيجيو من برا حيت ça coûte quand même pour avoir des candidats étrangers. Alors, pour être admissible, les ressortissants étrangers doivent avoir occupé le même poste pendant 6 mois. يعني خصك تكون خدام مثلا بوستوليتي في واحد البوست خصك تكون خدام في هذاك البوست بنفسه au moins 6 mois 6 شهور ديال l'expérience. doivent avoir respecté les exigences de leur permis de travail temporaire. الا كان عندك permis de travail وكنتي خدام في لو بوست بحال هذاك يعني خصك تكمل هذيك لا بيريود ديال permis de travail temporaire. ماشي غير مثلا تجيك تشوف هاد الاوفر هادي تمشي تخلي البيرمي دو ترافاي اللي عندك دابا وتمشي تابليكي لواحد اخر اللي هو خاصو يكون طون بلا و يعني خصك تخدم هذاك لومبلويي خصك تخدم معاه اون اني كومبليت. des exigences linguistiques minimales يعني بالنسبه للغه متطلبات ديالها متطلبات يعني دو باز الاساسيه اللي هي المهم تفهموا يفهمك الميساج يكون دايز بينك وبين لومبلويور ماشي يعني تكون تطير في اللغه حيت ما غاديش تكتب ما غاديش يعني ماشي ما غادي تكتبش سافير ما تكتبش لي زافير لي تو كونسيرني مي ما غاتكتبش مثلا كوم سكرتير او بيان ادمينستراسيون او بيان كونتابل نو اون اورا با بيزوان دو سا. حنا محتاجين غير الناس اللي يقدروا يتواصلوا معنا يعني تفهم اشنو تقال لك. كنهضر لك على البايمون ديالك كتفهمني كتهضر لي كنقول لك هضري على الاكسبيريونس ديالك تعرف اشنو قلت لك وكتفهمني وكتشرح لي تقدر تفهمني حتى انا اشنو درتي نتايا. الوغ غير مهم دو باز ماشي شي حاجه اللي هي فورت sont en place pour assurer la alors هي هذه en français ولا en anglais يعني قال لك des exigences linguistiques minimales sont en place pour assurer que les ressortissants étrangers sont capables de communiquer en français et en anglais. Cette exigence doit être respectée au moment où le candidat présente sa demande et fournit une preuve de test. يعني quand même خاصك دير ان تيست اللي كيبروفي الكونيسانس ديالك اللغه يعني غادي تكون عندك لا كاتيجوري ماشي تكون طالعه بحال 5 6 7 وانما تكون يقدر تكون غير قل باردون. الوغ هذا بالنسبه للغه. بيان سور الا كانت عندكم شي معلومات وحده اخرى محتاجينها ولا شي غتمشيو لهاد لاباج هذه ديال لين ديريكتريس. بيان سور هنايا كيعطيك entry level semi skilled occupation guidelines هنا كيوريو كلشي ولكن هذه تضغط على البي دي اف تيحل لك يعطيك معلومات كلهم اون فرونسي يعني داكشي اللي بغيتو غتلقاوه هنايا. بغيتي دير لا دوموند اون لين راه كديرها من هنا الا بغيتي. الوغ اوكي
Alors, les responsables du volet employeur du programme des candidats des TNO acceptent maintenant les demandes par le portail en ligne. Désignez section présentez votre demande ici, يعني du site. Faites le site هذا. Les employeurs qui présentent une demande en français doivent le faire sur papier. يعني الا كنتي انت كتهضر فرنسيه ولا دوموند درتيها بالفرنسيه خصها دير بالفرنسيه لان ما عندكش الامكانيه ديرها اون لين. بور لو مومون عندهم سيستيم غير بالفرنسيه بالانجليزيه. الوغ الا كنتو غديروها بالفرنسيه يعني فوزيت اوبليجي ديالي افيك اتيليشارجيو هاد لي فورمولير اللي غيخصوكم وغادي تعمروهم بيديكم وغتصيفطوهم باغ بوست. يعني ما عندكمش امكانيه انكم ديروهم اونلاين. شنو اخر؟ هادو هما لي فورمولير دوكيمون ريلاتيف او بروغرام. هادو هما لي فورمولير اللي غادي تحتاجو لي اكزامبل دو كونطرا اللي بغيتو تشوفوها مي هي اون انجلي. هذا فيما يتعلق بالناس ديال لو بروميير شلون او سومي كاليفي. الا هضرنا على اونتري اكسبريس. Pour l'entrée express, هذا est destiné pour les travailleurs qualifiés qui ont déjà un profil de système entrée express. يعني خصك إلا كان عندك بروفيل entrée express يعني les exigences ديال l'entrée express اللي خاصهم يكونوا عندك. Un programme de gouvernement fédéral qui permet de réduire le temps d'attente pour les travailleurs qualifiés qui souhaitent s'installer et travailler sur le territoire TNO. Entrée Express aide les employeurs à s'assurer les services des travailleurs qualifiés en accédant leur processus d'octroi de résident permanent. يعني من هنايا ملي كتدفعوا via le Entrée Express نتوما راه كتدفعوا لا ريزيدون بيرمانونت كتاخذوا لا ريزيدون بيرمانونت ديك الساعه راه كتمشي يقدر تبروبوزيكم الغوفرنمون تحطوا في يصيفطوكم هاد لي تينو بيان سور اون اكور افيك فو. كتمشيو تخدموا معاهم في داك لو تيريتوار. Alors, lorsque nous approuvons la candidature du candidat, il reçoit 600 points dans le cadre de bassin de candidature d'entrée express. يعني كتكون عندك 600 نقطة bien sûr parce que vous avez passé par l'entrée express. Pour être admissible au volet entrée express TNO, un ressortissant étranger doit répondre aux critères suivants. يعني être accepté au bassin de l'entrée express, ministère fédéral de l'immigration, de statut de réfugié, la citoyenneté. يعني تكون عندك les conditions l'admissibilité de l'entrée express, avoir un profil dans le système, يعني تكون حال البروفيل معاهم, détenir un code de validation de chercheur d'emploi, يعني يعطيوك واحد le code de validation, répondre aux critères au volet de travailleurs qualifiés. يعني يكون عندك النيفو ديال les travailleurs qualifiés. حيت entrée express ما كتدخلش اي واحد, راكم عارفين بانها كتطلب مستوى نيفو ديتود عالي. Pour plus ample renseignement, bien sûr, attention à les lignes directrices, alors, comme était déjà mentionné, les formulaires, c'est les mêmes que tout à l'heure. Là, maintenant, on va la dernière catégorie, il y a travailleurs qualifiés. Travailleurs qualifiés, le volet des travailleurs qualifiés est conçu pour attirer des travailleurs qui aideront à pourvoir des postes au TNO pour lesquels on exige une scolarité précise et une formation spécialisée ou les deux. يعني هذا ديال لو فولي ديال travailleurs qualifiés كيطلب quand même مستوى دراسي يكون طالع, كيطلب quand même واحد نيفو ديتود يكون عالي, ماشي بيان سور ومحدد في واحد الدومين, مثلا جو سي با انجينيور اون جيني سيفيك او بيان انفيرميير او بيان كونطابل. المهم تيحدد لك اش من وظيفه خاصه هما. هذا pour être admissible, les ressortissants étrangers doivent être en mesure de prouver qu'ils possèdent la formation et les exigences nécessaires pour répondre aux besoins énoncés par l'employeur dans la description de poste. يعني مثلا قلت لهم انا انجينيور جيني سيفيل, خاص يكون عندي الدبلوم ديالي, خاص يكون عندي لي زاتيستاسيون ديالي, خاص يكون عندي بروف comme quoi je suis telle personne
avec telle compétence, avec telle formation. De plus, le travailleur qualifié doit posséder un an d'expérience à temps plein pour l'emploi visé par la demande. يعني الا كان مثلا هاد السيد عنده ولا هاد السيده عندها هاد اكسبيريونس هادي، خاصو يكون خدم فيها عام، هاد العام الاخر قبل ما دير لا دوموند ديالك تكون خدام في داك الدومين وتكون خدام طون بلان، يعني 1560 اور باغ اني، ما تكونش قل منها. Alors, des exigences linguistiques minimales sont en place pour s'assurer que les ressortissants étrangers sont capables de communiquer en français ou en anglais. يعني بحال الاخرين، يعني ما طالبينش un niveau اللي هو عالي، طالبين minimal. Cette exigence doit être respectée au moment، bien sûr le moment كدير لا دوموند خاصك تكون عندك هادشي كامل في الدوسي ديالك. هنايا la même chose qu'on a déjà mentionné, les formulaires, et puis il nous reste pour faire la demande en ligne. Par exemple, si on est des candidats qui sont déjà sur la terre canadienne، محتاجين نعرفوا معلومات، محتاجين نستفسروا على شي حاجة، ومحتاجين plus de détails، عاد النمرة 1-855-440-5450. هذا سي النيميرو اللي تقدر تعيط ليه من أي تليفون كنديان فابور، ما فيها لا شارج حتى شي حاجة. Sinon, par exemple, vous avez aussi le courrier l'immigration gov.nt.ca. هذا الكوريال عاوتاني حتى هو بحال اللي قلت لكم قبيله، يعني صيفطوا لي كيسيون ديالكم، صيفطوا استفسارات ديالكم، اي حاجه متعلقه بكم تلقاو يصيفطوا لكم الجواب ديالها، بيان سور صيفطوا بار كوريال. الوغ الى كليكينا على demande en ligne، les candidats qui présentent une demande en français doivent le faire sur papier. J'ai déjà mentionné, étant donné que le portail n'est pas encore accessible dans cette langue. يعني هادو لي فورمولير هادو غادي تشوفوهم، غادي تعمروهم وغادي تصيفطوهم بار لا بوست. بيان سور لو فورمولير ديال اين هو فيهم ديال هذا ليست دو كونترول، هي اللي تكون فيها لادريس ليست دو كونترول باغ اكزومبل. فوالا هذا هو لادريس فيزيك اللي غادي تصيفطوا ليهم، ولا تصيفطوهم بار جو با بار كورييل. هنايا عندكم بار كورييل، سيت ويب، هذا الا بغيتو ديروا الا كنتو غادي تدفعوا لا دوموند ديالكم اون انجلي. هذا التليفون او كاو vous avez besoin، مي هذا هو لادريس بوستال اللي غادي تصيفطوا بار لا بوست، حيت لا دوموند دايرينها سوا اون لين سوا بار لا بوست. Alors dans ce cas-là, c'est par la poste que vous allez choisir vous-même. Alors هذا ما كان بالنسبه لهذا الموضوع. بيان سور لي ليان غنخليهم لكم في لا بوا دو ديسكريبسيون. نتمنى نكون فتكم والمعلومات كانت يعني في المستوى اللي نتوما طالبينه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم. شكرا لكم على التتبع، وعلى يعني ما تنسوش لي الجيم والله او اشتراك وبيان سور ما تنسوش لي البارطاج مع احبابكم وصحابكم، لعل وعسى يكون شي واحد مهتم بهاد المعلومات هذه. نذكركم يعني حاولوا ما امكن انكم تدخلوا لي زوطو فيديو، كاينين الناس كيصيفطوا لي دي كيستيون اللي هما انا هضرت ديجا عليهم في لي فيديو ديالي. ماشي ما تنبغيش نجاوب، سا في غران بليزير نجاوب، سي فريمون ما تنلقاش الوقت، باش نقرا كلشي لي كيسيون. بارفو مي كنلقى كيسيون يعني تنقول بلاتي دابا نصيفط لي فيديو اللي غادي يسمع لي زانفورماسيون اون ديتاي، ولكن نفضل انكم يعني تعاونوني حتى انتم، يعني ملي يكون موضوع هضرت عليه والمعلومات كلهم كاينين في لابوات دو ديسكريبسيون، يعني حاولوا انكم تمشيو لهذيك لابوات دو ديسكريبسيون شوفوا المعلومات اللي غتخصكم. وانا بيان سور انا في يعني موجوده لكم طول الوقت، ما عندي حتى مشكل. غير واحد الحاجه نكونفيرميها معكم كاملين، هي انا ماشي كونسلتونت، انا ماشي يعني محامي، انا ماشي ما خدامش مع المينيستير، انا غير وحده بينيفولا
تعطي لي زانفورماسيون عن طريق القناه ديالي. هذا ما كان غير الناس اللي محتاجين المساعده، الناس اللي محتاجين معلومات، الناس اللي يقدروا اللي يحتاجوا اللي يفهمهم. انا من الناس اللي مستعدين وكيعطيو من وقتهم ليكم وعلى راسي وعيني. وصراحه ما بغيتش الناس اللي باغيين يدفعوا لكندا انهم يدوزوا من نفس البروسيدور اللي دزتنا انا. ما نقول لكمش ما زويناش، ولكن سي ترو دارجون ترو دو طون بيردو. هادو هما علاش ما بغيتكمش تطيحوا في داك الغلط، ولكن داك كله درس ليا وليكم. يلا نخليكم نقول لكم السلام عليكم، الى بروشين فوا ان شاء الله.